بصوا يا جماعه، احنا طبعا مسكنا الفراخ غسلناها وحطيناها في محلول ملح. غسلناها بالدقيق وحطيناها في محلول الملح ونقعناها وتعصري عليها كده ليمونتين حلوين كبار. وبعد كده تمسكيها تسيبيها تتصفى وتعمليها طبعا التتبيله بتاعتي كانت تتبيله تقليديه جدا، لان انا من طبعي انا وولادي مش بنحب الحاجه المنكهه زياده عن اللزوم. فانا حطيت بصل وحطيت ملح وحطيت فلفل اسمر وحطيت مكعب ماجي بودر وحطيت الصلصه وحطيت معلقه عسل نحل على كل التتبيله دي، وعملت لها ميكس مع بعض. تمام. الليمون بيدي يا جماعه طعم حلو قوي للفراخ على فكره، واكيد انتوا يعني اكيد انتوا جربتوا الموضوع ده. اللحوم لما بتاخد طعم المزازه كده بيبقى طعمها حلو قوي. حطيت هنا 2 زبادي. الزبادي طبعا بتديها طراوه وبتخلي طعم اللحم كويس. بس طبعا انتي لما تمسكي الفرخه تقطعيها، هنا انا حطيت الزيت سوري انا اسفه، حطيت العسل النحل. بصوا يا جماعه، وانتي بتمسكي الفرخه عشان تحشيها يا ريت تحطي التتبيله دي بايديكي كده من بين الجلد ومن بين اللحم. بيطعمها قوي. طبعا لو الصدور كبيره شويه معاكي انتي بتشرحيها. احلى حاجه يا جماعه في تتبيله الفراخ ان انتي لو هتعمليها بنكهه الشوي ومش محتاجه شوربه، تبليها من قبلها بيوم، هتدي طعم حلو جدا جدا. دلوقتي بقى جينا لاخطر حاجه، المايونيز. انا يا جماعه كان عندي عقده كبيره جدا من المايونيز، ان بيتحط عليه بيض. المايونيز ده من غير بيض. حطيت كوبايه زيت وحطيت نص كوبايه لبن مثلجه، يعني تكوني حطاها كده في التلاجة كده ساقعة قوي قوي، وتضربيهم مع بعض جامد. بس انا هنا لقيت ان كمية الزيت قليلة، لقيت الميكس ده عمل شوية تقيل، فحطيت له ربع كوباية زيت تاني. طبعا المايونيز لازم يكون كريمي. تمام. حطيته عليه وهضربه تاني، وحطيت معلقة خل. وطبعا انتي بتنكهيه بتحطي له الملح المناسب ليكي. بصوا طلع كريمي ازاي وجميل يا جماعة، كان حلو قوي على فكرة. والله يا جماعة كل حاجة غليت. انتي عشان تجيبي وجبة وفراخ مشوية عمره ما هيديلك علبة مايونيز قد دي. دلوقتي احنا هنعمل ايه؟ التومية دي كوبايتين مية مع نص كوباية نشا. والله يا جماعة لما بتجيبي حاجة بتلاقيها عينات حاجات دلوقتي بسم الله ما شاء الله كده، يعني مدورة تدوير غريب كده حجمها. انا مش لاقيه لها حجم، يعني قد دايرة الايد. طبعا احنا مسكنا قد دايرة الصباعين دول، يعني انت تحسي ان انت لما بتجيبي الحاجة دي ما بتكفيش ولادك. انا مسكت هنا الكوبايتين المية، حطيتهم وحطيت عليهم النشا. افضلي طبعا حركي فيه ودوبيه كويس لحد ما يتقل معاكي. انا مرة جبنا وجبة وبعد كده بعت علشان اجيب علبة مايونيز اصغر من دي، كانت عاملة 20 جنيه على فكرة. بصراحة يعني انا استغربت. فليه الحاجة اللي احنا نقدر ان احنا نعملها ما احنا نعملها لولادنا. بصوا عمل زي المهلبية. هنسيبه طبعا يبرد خالص. حطيناه في الكبة. هتحطي طبعا اللي هو الخليط ده بعد ما برد. اوعي تحطيه وهو سخن او حاجة لان ممكن يبوظلك الكبة بتاعتك. حطينا توم وحطينا عصير ليمون، وهنضربوها وهنحط معلقتين مايونيز من اللي احنا عاملينه يا جماعة. تمام. طبعا انتي بتعادلي لان خدي بالك ان المايونيز كان فيه ملح، فانتي هتعدي الملح بتاعك هنا وانتي بتحطيه هتدوقيه. هتحطي الملح حسب الاحتياج. بصوا نزل كريمي برضو طعمه كان يجنن. وبصوا العبوة قد ايه والكمية قد ايه. طبعا اي حاجة مشوية بقى ما احنا عايزين نحسسهم ان هم اكلوا اكل من المطعم بقى. فطبعا من ضمن السلطات ايه؟ السلطة بابا غنوج. بس انا عندي مع ولادي مشكلة. انا ولادي ما بيحبوش سلطة بابا غنوج، تحسيها ان هي قطعة، لا بيحبوها منهمكة. طبعا حطينا فلفل الاحمر وفلفل الشطة وحطينا توم. بس انا لقيت كمية التوم هنا كتيرة فما خدتهاش كلها. وبتضربيها في الكبة وبتحطي عليها بابا غنوج وبتحطي عليها. انا مش عايزة اي حد يا جماعة ينتقد ان انا بشتغل بايديا. طبعا انا بعمل الاكل لولادي، فالطبيعي ان اي حد عادي مامته بتعمل الاكل بايديها، عشان ما حدش يقول انتي ما بتستعمليش معلقة او حاجة. انا بحب اشتغل على طبيعتي. وحطيت الليمون. وحطي مع الليمون خل للسلطة دي علشان ما تسودش. وحطيت معلقة طحينة، دي كنت انا عاملاها وكنت عامله لكم فيديو بيها قبل كده. ايوه هما بيحبوها في الصورة دي على فكرة.
بصوا ما شاء الله كم صنف سلطه، وكل الحاجات دي من البيت على فكره، سوسات وسلطه بابا غنوج من البيت. انا هحط الفراخ المشويه. الفراخ دي كنت متبلاها من قبلها بيوم. بصوا يا جماعه، غطا الحله ده، الحله دي ليها ذكريات عندنا، دي حله جدتي اللي هي كان ليها اسم معين، دقه النحاس. دي غاليه علينا قوي وعلى والدتي جدا. بصوا ما شاء الله الفراخ بتشكشك، كان طعمها حلو جدا والله يا حبايبي. هنا بقى هنعمل سلطة للناس اللي عندنا اللي هم عاملين دايت، اللي هو ابني وانا، بس انا مش ماشية عليه قوي يعني، افتن لكم على نفسي. حطيتها على النار مكعبات، كنت فصلت وحسيت ان انا نفسي اشرب قهوة، فعملت فنجان قهوة حلو كده، لان انا كان عندي ترتيبات كتيرة في البيت. حطيت طبعا السلطة، وكنت انا يعني شايلة جزء من الثوم والشطة اللي هي الحمراء، الفلفل الاحمر هو مش حامي يعني. وحطيتها عليها وتبلتها، وكان الاكل حلو جدا ولذيذ. اتمنى ان انتوا تجربوه وتكتبوا لي في الكومنتات ان هو عجبكم ولا لا، وبالهنا والشفا عليكم. وده كان يومنا الاكل ده. طبعا السلطه الخضراء انتوا اساتذه فيها، والبطاطس المحمره. اشوفكم في فيديو جديد حبايب قلبي، والى اللقاء، واتمنى ان انتوا تجربوا الوصفه وتكتبوا لي في الكومنتات، وبالهنا والشفا عليكم.